Hi guys، شو عاملين بالحجر الصحي؟ رواق، امورنا تمام؟ مليتوا؟ اجاكم ابو التيف مشان يسليكم. كلياتنا قاعدين ملينا والله الصراحة. قاعدين بالبيت ما عم نعمل شي، بالبيت قاعدين ما عم نعمل شي، بالبيت بالبيت ما عم نعمل شي، قاعدين بالبيت ما عم نعمل شي. الله يعدي هالأزمة على خير ويفرجها على الجميع يا رب، لأنه مصيبة اللي عم بيصير حقيقة. صار لي فترة عم بحضر شغلات كثير إن شاء الله إنها تعجبكم، ويعني المفروض إنه عادة الحجر الواحد ما عنده شيء يسويه، فإنه نتسلى على هالعالم، مزبوط؟ Guys، عم تشوفوا التيك توك شو عم يصير عليه؟ الناس جنت، اوعى تكونوا منهم بس. No. انا اخر مرة فت فيها على التيك توك كان اسمه Musically، ما بعرف اذا بيعجبكم الشيء اللي عم بيطلع عليه او لا. Hell no. Hell no. بس انا على العموم ما بلوم حدا، الحجر الصحي اثر على الناس كلياتها، او بالاصح الحجر المنزلي. So الناس بدها تتسلى. بتعرفوا عن اي وضع عم بحكي. Coronavirus! Coronavirus! I'm telling you, shit is real! Shit is getting real! Woo! طالع لكم شوية شغلات معاتيه الأرض كلها طالعة، حتى يا حرام الفنانين، الناس اللي قاعدة. أنا ما بلوم حدا، الحجر له مفعوله، بس ما بيمنع نتسلى فيهم شوي. خليكم معي، رح نشوف شوية شغلات حلوة على التيك توك لليوم الأول، شوف الناس كيف انهبلت بالحجر الصحي. Stay tuned. بس قبل ما نبلش لا تنسوا تفوتوا على القناة، تضغطوا زر الاشتراك، تضغطوا على الجرس. القناة زبطتها صارت كثير حلوة كثير حلوة. شوفوا ال banner، شوفوا ال banner guys، أكل شغل والله، عشان بس ال banner هذا الحلو الجميل المحترف تشتركوا، أمانة أمانة، وانشروا لي مقطع، وانشروا لي المقطع guys please، لازم انتشر. بس بابا لا يسوي قرقر وازد والله. Okay حاضر، ابشر طال عمرك. الى المقطع. بابا! بابا! طبعا هي screen saver فعليا، بس الابهات لسه بدهم شوي ليعرفوا. My God! تكنولوجيا. كسرت ال TV؟ Look at the TV! I'm so sorry. I didn't mean to do that. I was just trying to. I was just trying to. What? والله I was just trying to. الرجال دافع دم قلبه عليها. دي قال انا بصورك مشان نضحك العالم عليكي. كذابين كذابين عصر. كيف بدي اجي اصورك؟ انا بدي أنا ولا بتعرف ليش انا مصور؟ يلا بنصور مشان مش انت بدك تنشهري؟ بلا بلا. Guys، كثير عم بيعذبوا ستاتهم هالايام. انا ستي الله يرحمها كثير بحبها الصراحة، فما بتوقع لو انها كانت بعدها عايشه كنت بعمل فيها هيك شيء. هلا في عندي ستي الثانية الله يطول بعمرها، بس انه ما بعرف، بحسهم عم يستغلوا انه كل واحد عم يستغل ستة لحتى ينشهر على التيك توك. في منهم مهضومين للامانة، بس في منهم كثير over. اتوقع رح يمروا معنا سواء اليوم او بالحلقات الجاية، ما بعرف شو حيطلع لنا اليوم. انا already ما بحضر الفيديوهات، بس خلينا نكمل. Next. مش انت بدك حياتي حزينة. طيب ليش بدك؟ انا عندي ميجو بيبكي، بس ميجو عنده مشكلة بعيونه، يعني ما له علاج. ميجو ليك هي البسبوس عم يبكي. ميجو عم ينظف حاله حاليا، ما له فاضي. ليك طلع شو هي البسبوس يبكي. بدنا نجوزه لميجو اللي عنده عروسة حلوة، جيبوا لنا اياها. Go boy. Next. اوه وردة. Next. بس ما تكون عباي مي. عمو شو بالهم بده يرمي؟ Okay. No. طب كمل خلينا نشوف شو صار فيها. بعد كلب. اتوقع هي يمكن طقت رقبتها ماتت، ما بعرف شو صار معها. okay next. شو بعشق فيديوهات الستات. شاورما شاورما ما شاورما والله صعب. الحكيم ما قال لك لازم تخففي اكل، شو عملتي بايدك؟ شو شو يا ست جريت، شو هالصاروخ اللي بايدك هلا؟ شاورما مع توم extra. لك شاورما مع توم extra، فاهم شو الطبخة؟ شو عملتي بايدك؟ خلص حاجة تيتا، next. كوكو بتحبيني؟ طيب حتحبي غيري؟ ميجو بتحبني؟ طب بتحب حدا غيري؟ هز براسك. هات بوسه، هات بوسه، هات طيقني. خلص نلع. ها next. ويقوم حيوان الخرتيت البري المصري بالنوم لمدة تصل إلى 20 ساعة يوميا، ولا يسمع أي شيء بتكدير صوت نومه، ثم يقوم في باقي الأربع ساعات بالأكل والبيبي. طبعا هذا البز جدا مشهور ما شاء الله على التيك توك. عم بعرف هذا الحيوان اللي عندي، أنا ما سبيته لما حيوان، هو حيوان. عم بعرف هذا الحيوان اللي عندي لحتى يصير قده، بس لا حياة لمن تنادي، لأنه ما شاء الله ما بيهدى. كلب. شيل البيض، حطه في الزيت، اسمع الصوت، حطه في العيش، حط مايونيز، اسمع الصوت، اسمع الصوت. شيل البيض، حطه في الزيت، اسمع الصوت، حطه في العيش، حط مايونيز، اسمع الصوت. حشرب حشيش ويما كلمنيش، حابب معك اعيش، غيرك ما بتغرينيش، والباقي برا. أمي العيال نظرة عينيك خيال. حشرب حشيش، حتشرب حشيش اللي. كلمنيش، حابب معك اعيش، غيرك ما بتغرينيش، والباقي برا. تغرمين الصفرة والله ما بده يتنمر. Next. Next. أنا بكيف على هدول الفيديوهات. Okay. Next. عسل عسل. هدول عم يخوفوا الاطفال، ما عم بيلعبوا فعليا. خلص اطفال، حاجة اليوم اطفال. Next. يا جماعة اليوم أنا جاي نام عند الماما أول مرة من 5 سنين. قد ما بدكم تقولوا لي ليش تارك أمك وليش تارك جاي؟ ليش تارك أمك؟ تبولة، كفتة مشوية، برجر مشوية بس بالفرن، وهي بطاطا، كل شيء بحبه جايبته الماما. تارك أمه 5 سنين وأمه بتعمل كل الأكلات الطيبة. ليش تارك بيت أمك؟ أنا جيت لعند ماما نام عندها يومين. هلا ليك مين عم بيحكي على أساس أنا قاعد مع أمي. شو رأيكم طرق؟ أمي كثير شطورة بالطبخ. يا جماعة اليوم أنا جاي نام عند الماما أول. خلص ماما حاجة. Next. Okay. الناس طبخها على قعدة البيت على فكرة. Damn. هلا okay انا بحب كثير ال boycott، بس يعني انا اتوقع الناس هيك عم تعمل، لانه شفت كثير شباب حتى عم بيحلقوا على الصفر لانه ما في حلاقين. بدنا نحلق، انا لابس هودي لانه ما في حلاق، يعني للامانة مو انه cool و style وكذا. Okay وبهيك بنكون خلصنا حلقتنا الاولى من الحجر المنزلي من على الاريكه، وان شاء الله يا رب تكون عجبتكم الفيديوهات. بعتذر اذا ما عجبتكم، هذا الموجود على التيك توك، This is TikTok، I'm sorry، مو انا اللي عاملهم، بس يعني بوعدكم المرات الجاية نلاقي شيء افضل من هيك. وكان معكم 2FIQ ابو التيف توفيق، اترككم برعاية الله، ابقوا في المنزل. والله يحميكم جميعا. Bye. نكاو. On the first money, come and find me.